What are your views on Jerusalem? Is there any possibility of coming to an agreement about this problem? صاحب الجلالة، إن القدس هي أصعب نقطة في مشكلة الشرق الأوسط وفي الصراع في الشرق الأوسط. فما هي وجهة نظر جلالتكم عن مشكلة القدس؟ وهل هناك أي إمكانية في حل هذه المشكلة؟ وجهة نظرنا أن عودة القدس إلى الإدارة العربية أمر حيوي في نظرنا، ولا يمكن أن نقبل بغير ذلك. Our view on this is that, Your Majesty, peace in the Middle East. Do you think there has been progress achieved so far towards a just peace in the Middle East? صاحب الجلالة، هل تعتقدون أنه إلى هذا التاريخ هل صار هناك أي تقدم نحو السلام في الشرق الأوسط؟ ما تم إحرازه حتى الآن هو أقل بكثير مما يجب أن يكون يعني. Do you think there are realistic prospects, Your Majesty, for a real peace, a lasting peace in the Middle East? هل تعتقدون جلالتكم أنه يوجد هناك أي أمل حقيقي في التوصل إلى السلام في الشرق الأوسط؟ إن العرب قد أوضحوا بما لا يدع مجال للشك عن رغبتهم الأكيدة في السلام يعني. Your Majesty, there is much talk these days about the creation of a Palestinian state. Where should this Palestinian state be located? صاحب الجلالة، كثر الكلام الآن عن إيجاد دولة فلسطينية، فأين تعتقدون جلالتكم يجب أن تكون هذه الدولة الفلسطينية؟ يجب أن تشكل الدولة الفلسطينية على الأراضي الفلسطينية. Your Majesty, what should the United States be doing in the Middle East that, in your view, perhaps it is not doing? What should it be doing, for example, about a Palestinian state? صاحب الجلالة، في نظر جلالتكم ماذا ينبغي على الولايات المتحدة أن تفعله بشأن إيجاد دولة فلسطينية، الشيء الذي إلى الآن لم تعتقدون أنها لم تفعله؟ والله هو المساهمة الفعالة في تطبيق قرارات الأمم المتحدة وإعادة الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني. هذا ما يجب على الولايات المتحدة أن تقوم به يعني. أبي أتوقف الآن عند محطة مهمة، بما أن احنا تكلمنا في السابق عن المغفور له الملك فيصل. أبي أتوقف عند محطة مهمة جدا، وهو حادث الاغتيال، كان في مارس 75. تكلمني في البداية كيف تلقيت الخبر؟ أنا كنت عملي في مكتب الاتصالات الخارجية، المركز في جدة. فذلك اليوم كنت مخطط أني أروح لجدة الساعة 7 صباحا، وعندما طرقوا على الباب يصحوني من النوم قلت لهم أنا أجلت السفر، خذوا لي طيارة بعد ذلك. وأثناء الترتيب للسفر ومكالمات وإلى آخره طرق الباب مرة أخرى حوالي الساعة 10:30 11 صباحا، ودخل علي الطارق وقال لي الحرس، أنا كنت ساكن في القصر في المعذر، قصر الملك فيصل الله يرحمه، قال لي الحرس عند بوابة القصر عندهم ربكة. فلبست ثوبي والغترة والطاقية وطلعت ورحت يم البوابة حقت القصر. فعلا وجدت الحرس كأنهم في مهمة مختلفة عن العادة، مقفلين البوابة وحاطين سيارة تصد الدخول وشايلين أسلحتهم وهكذا. فطلبت الضابط المناوب، قال لي والله ما عندنا خبر، جانا تكليف بالاستعداد، لكن ايش السبب ما نعلم. صادف انه وانا بتكلم مع الضابط شاهدت في الطريق الذي ياتي الى البوابه في سياره قادمه، وعندما وصلت كان فيها الاميرين، الامير بندر بن خالد بن عبد العزيز والامير عبد الله بن خالد بن عبد العزيز.
فتساءلنا ايش اللي حاصل. كلمتهم هم احنا وانا وهم هم كمان هم جايين ما يعني ما عندهم يعرفون. خبر. قالوا لكن سمعنا انه صار في اطلاق نار. فقلت لهم على العموم يعني ما في احد هنا، ففين نروح؟ قررنا انه نذهب الى مستشفى الشميسي اللي هو كان المستشفى الرئيسي في الرياض في ذلك الحين، وتوجهنا الى المستشفى. واحنا في الطريق شاهدنا تجمعات للمواطنين بدأت تتجه نحو المستشفى على الأرصفة، على الرجلية أو بالسيارات، وكان في طابور سيارات قدام مدخل المستشفى إلى أن دخلنا المستشفى. وحتى لحظة دخولك للمستشفى إلى ما كنت ما نعرف إيش اللي حاصل تماما أبدا، إلا أنه في إطلاق نار حصل داخل المستشفى. لما دخلنا من بوابة المستشفى كان فيه كثافة من العسكر الجنود بأسلحتهم وإلى آخره، مصطفين على جدار المدخل وعلى السلالم حقة الطلوع للدور الأول في المستشفى. أنا لا شعوريا ركضت يم السلالم وطلعت السلالم، وفي كان زي البوابة من القزاز، دخلت منها ولا ما في وجهي إلا الله يرحمه الملك فهد. قال لي هون تعال معي، لأني صحت أنا لما دخلت عليه وشفته قلت له إيش في؟ للملك فهد. للملك يعني بدون أي مقدمات يعني. فأخذني من يدي ودخلنا في سيب، في دهليز، ثم في صالة كان في كنبة جالسين عليها الملك خالد الله يرحمه والأمير مساعد بن عبد الرحمن الله يرحمه والأمير سلطان بن عبد العزيز الله يرحمه. مشينا من الصالة هذه ودخلنا على غرفة عمليات في المستشفى، وكان الملك فيصل الله يرحمه على طاولة العمليات محاط بالأطباء. طبيبه الخاص شافني وأنا داخل فأقبل علي وقال لي توفى الله يرحمه. فأقبلت عليه الله يرحمه، قبلت جبهته وطلعت مع الملك فهد الله يرحمه. وأنا مار من عند الملك خالد قلت للملك خالد طال عمرك أبايعك على سنة الله وسنة الرسول وكتاب الله سبحانه وتعالى. ثم قلت له طال عمرك أنا لازم أروح أبلغ الوالدة ولازم تجي الوالدة. قال لي روح. فنزلت واخذت سيارة من الحرس الملكي وتوجهنا رجعنا للقصر، ودخلت على الوالدة في غرفة نومها، لقيتها صاحية جالسة على السرير تقرأ في مجلة. ما كان عندها خبر ما أبدا. من يوم ما شافتني قالت لي أبوك صار له شيء. قلت لها طال عمرك صوب بإطلاق نار. قالت مات. فهزيت راسي. قالت أعطيني ردائي. فعلا أعطيتها الرداء والغطى الراس، ونزلنا أنا وياها سوا وركبنا في سيارة الحرس وعدنا للمستشفى، وطلعت لمكان وجوده الله يرحمه واختصرت به عدة دقائق، ثم رجعت نزلت وأخذتها بيدها وعدنا للقصر. كلمني أكثر سموك في اللحظة اللي شفت المغفور له الملك فيصل، كان الله يرحمه متوفي، كلمته قلت شيء؟ أبدا يعني إنسان توفى الله يرحمه. الشيء الوحيد اللي عملته زي ما ذكرت لك إني قبلت جبهته وطلعت من الغرفة.
الوضع داخل البيت كيف كان؟ ما كان في أحد، لأنه يعني إخوانك الأمراء إخواني ما كان في أحد منهم في الرياض إلا المرحوم أخي سعود الفيصل الله يرحمه. كان هو يعمل في وزارة البترول، وكان في مندوب من الكويت، وزير البترول كان أتى عبد المطلب الكاظمي. أي نعم. وهو كان حاضر الموضوع في الديوان، كان في استقباله الملك فيصل لما أطلق النار عليه. فسعود كان في الوزارة، فبلغت أنا السنترال حق القصر أنه يبحث عن الأمير سعود الله يرحمه، ويقول له يعني أنه يتوجه للمستشفى. وما عاد صرت أعلم إيش اللي صار يعني، لأني أنا عدت للمستشفى بعد ما وصلت الوالدة، رجعت للمستشفى هناك وجانا سعود في المستشفى. دخلت القاعة، الملك فيصل الله يرحمه كان موجود بصدر القاعة، وأنا ظليت أمشي. بنص القاعة كان مالت التلفزيون قاعد تصور، فلما كنت أنا جاي حولوها علي. لما وصلت نص القاعة حولوها بالطريقة الأقل. فلما وصلت قبل لا أوصل الملك فيصل بخطوتين، لملم بشته الله يرحمه وسوى حركة كأنه يعني يبي يتحرك لي، بس هو محله. وصلت له، أنا حطيت إيدي بإيده، انحنيت عليه أريد أقبل خشمه، سمعت طقة. لما سمعت الطقة أنا افتكرت أكو هذه العادة قبل كانت تحترق اللمبة مالت الصوت أو مال الضوء وتسمع لها صوت، لكن شفت أن الملك فيصل طاح بالأرض. يعني هي كلها أقل من الثواني، من ثانية واحدة الشيء اللي صار. سمعت بعدين صيحة: امسكوا ابن اليهودية، امسكوا ابن اليهودية. التفت الشكل ولا هذا قاضينا كان واصل إلى الستارة مالت النافذة مالت الوقاعة، ماسكينه وحاطينه بوسط الستارة من الستائر، شايلينه ايده ريل يعني على اساس. فشفت انه اطلق رصاصة على الملك فيصل الله يرحمه، الرصاصة القاتلة. إذا تسمح لي سموك، أنا أتوقف عند محطة هني. أنت كنت ذكرت أنك أنت كنت في لجنة التحقيق اللي صارت. نعم. شنو اللي ممكن تقول لنا في الصندوق الأسود يتعلق في لجنة التحقيق؟ كثير من الروايات ظهرت، هناك من تحدث عن، وكثير تحدثوا في هذا الأمر يعني. البعض تحدث عن وجود شبهات لأيادي خارجية، تواطؤ أجهزة استخبارات خارجية، لكن الرواية السعودية الرسمية التي ظهرت في ذلك الوقت نفت أي ضلوع لأي جهة خارجية. ما الجديد الذي ممكن أن يتحدث لنا فيه سمو الأمير تركي الفيصل عن كواليس لجنة التحقيق؟ التحقيق استمر أكثر من شهر، وحاولنا طبعا في هذا التحقيق ليس فقط معرفة الدوافع، لكن أيضا إذا كان هناك آخرين مشتركين في الجريمة. لم نجد أي دليل، وصدقني يعني لما أقول لك يعني طرقنا كافة الأبواب وتحرينا عن كافة الخيوط التي كان ممكن أن توصلنا إلى أي استنتاج آخر غير الاستنتاج اللي وصلنا إليه. ورفعنا التقرير للملك خالد الله يرحمه، وبعدها صدر البيان اللي صدر وتم تنفيذ الحكم الشرعي في القاتل. أحد اللي كانوا موجودين أو آخر شخصية التقى فيها المغفور له الملك فيصل كان وزير النفط الكويتي عبد المطلب نعم. الكاظمي، وحادثة الاغتيال حدثت أثناء سلام عبد المطلب. أنا استضفت السيد عبد المطلب الكاظمي في لقاء سابق في برنامج الصندوق الأسود وتحدثنا عن هذا الموضوع. هو من ضمن الأمور اللي ذكرها السيد عبد المطلب الكاظمي، ذكر أن الإسعاف تأخر
إلى أن وصل إلى المغفور للملك فيصل، ولولا حسب كلامه أنه لو لم يتأخر الإسعاف قد يكون المشهد مختلف. هذا رأيي، ليس لي يعني تعليق على ذلك سوى أن اللي حصل وتوفى الله يرحمه. يعني هو صار تحقيق مع الوزير عبد المطلب الكاظمي بحكم أنه كان أنا موجود. ما حضرت. لو جرى تحقيق معاه كان، لأني ما كلفت بالمشاركة في التحقيق إلا بعد يومين من الوفاة، الله يرحمه. إخواني، ماذا ننتظر؟ هل ننتظر الضمير العالمي؟ أين هو الضمير العالمي؟ إن القدس الشريف يناديكم ويستغيث بكم أيها الإخوة لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ أيها الإخوة المسلمون، نريدها قومة ونهضة إسلامية لا تدخلها قومية ولا عنصرية ولا حزبية، إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا. وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيل الله. إخواني، أرجو أن تعذروني إذا ارتج علي، فإنني حينما أترك حرمنا الشريف ومقدساتنا تنتهك وتستباح وتمثل فيها المخازي والمعاصي والانحلال الخلقي، فإني أدعو الله مخلصا إذا لم يكتب لنا الجهاد وتخليص هذه المقدسات.
احنا نطوي هذه الصفحة وانتقل إلى في نفس العام في سنة 75. نعم. حدث أيضا كان مهم يتعلق بحادثة اختطاف وزراء النفط التي حدثت في ديسمبر 75 على يد كارلوس في فيينا. وأحد اللي كانوا مختطفين كان وزير النفط السعودي أيضا. نعم. الآن احنا أمام تحدي جديد، عملية اختطاف عالمية لوزراء. فيما يخص جهاز الاستخبارات، كيف تعاملتوا مع هذا الحدث؟ ذلك الحين لم أكن في جهاز الاستخبارات، كنت في مكتب الاتصالات الخارجية. طبعا أول تكليف جاءنا في مكتب الاتصالات الخارجية هو الاتصال بكافة الأجهزة الاستخبارية اللي احنا على اتصال بها لجلب معلومات منهم، ولمحاولة أيضا يعني جلب خبرات لحماية الشخصيات اللي لم تكن متوفرة بالشكل الكافي عندنا في المملكة في ذلك الحين، لحماية وزراء آخرين قد يقوموا برحلات للخارج. وأصبح أسلوب متبع، لأنه قبل ذلك ما حد كان يفكر في الحقيقة في عملية اختطاف، في توفير حماية شخصية للوزراء اللي يسافروا للخارج. فصار الاتصال ببعض الأجهزة الأمنية اللي احنا نتعامل معها في مكتب الاتصالات الخارجية، وتم جلب كفاءات بشرية لتوفير أكثر جهاز كان متعاون معاكم كان أي جهاز؟ والله كلهم متعاون، يعني الأمريكان، البريطانيين، الفرنسيين، يعني وأخواننا العرب طبعا كانوا عن تنسيق مع الكويت، توفير معلومات إلى آخره، مع مصر، مع الأردن، مع دول أخرى في المغرب. يعني هي اللي كان أكثر التعاون قائم بيننا وبينهم، الكويت، مصر، الأردن، المغرب في ذلك الحين. وتبع ذلك طبعا الزيارات التي قاموا بها رؤساء دول مختلفة، ليس فقط لتعزية القيادة هنا، وإنما للتعبير عن التأييد والمعاودة وإلى آخره. من ضمن خطة حادثة الاختطاف الذهاب إلى الجزائر. في الجزائر صار تواصل هناك مع الأجهزة؟ في ذلك الحين لم يكن بين مكتب الاتصالات الخارجية والسلطات في الجزائر اتصال، هذا حصل بعد ذلك. بس في تلك الفترة لم يكن. برأيك من اللي كان يدعم كارلوس في ذلك الوقت؟ عملية اختطاف وزراء بهذا الحجم بهذا العدد، يعني كان واحد، وليس كان هذا الأمر مقتصر علينا في العالم العربي. يعني كانت في حالات اختطاف إما قبل ولا أثناء ولا بعد تلك الحادثة لوزراء ومسؤولين آخرين من دول أخرى. وأذكرك يعني في ذلك الحين كان في نهج إرهابي متبع في أوروبا وفي اليابان وفي عندنا في الشرق الأوسط، منظمات اللي في ذلك الحين الفلسطينية زي جماعة نايف حواتمة وجورج حبش وغيرها، واللي انشق بعدين من القوميين العرب اللي انشقوا، الجبهة الشعبية إلى آخره. فكانت تحدث حوادث مختلفة، يعني في إيطاليا بعدها أو بعد تلك الحادثة صار اختطاف رئيس وزراء وقتل في ذلك الحين، وهكذا. فلم يكن الأمر مقصور على اختطاف وزراء النفط في ذلك الحين. بس في ذلك الحين هل كان في دول كانت تدعم كارلوس في هذه العملية، ولا هو كان تصرف مجموعات؟ التحريات اللي أجريت في ذلك الحين أنه كان له ارتباط هو شخصيا كان يؤمن بمبدأ الشيوعية، وكان يقر بأنه هو شيوعي. ومن التحريات اللي أجريت في ذلك الحين أيضا يعني رسم خط بياني لظهور شخص كارلوس، متى وفين وكيف.
ومن الأمور اللي استنتجت في ذلك الحين أنه هو كان من الذين اشتركوا مثلا في اجتماع لمنظمات سميت في ذلك منظمات التحرير الدولية في هافانا في كيوبا في بداية السبعينات، عندما جمعوا كل الفئات التي هي حسب تعريفهم تناضل من أجل الاستقلال من الإمبريالية وإلى آخره، وأغلبها كان توجهها يساري أو شيوعي، ومنها المنظمات الفلسطينية المختلفة. فكارلوس كان من ضمن الأشخاص الذين حضروا هذا اللقاء في ذلك الحين في كوبا. وأنا تصوري أنه كان المد الشيوعي الدولي كان هو أكبر مؤيد ومناصر لمثل هذه الأحداث اللي حصلت في ذلك الحين. شيء يذكر على موضوع المد الشيوعي في المنطقة عندنا في اليمن، عفوا في عمان في حرب ظفار أيضا كان هناك مد شيوعي وكانت حرب. فيما يخص المملكة العربية السعودية شنو كان دور المملكة في موضوع حرب ظفار تحديدا؟ كان في هناك حرب ظفار بدأت قبل تولي السلطان قابوس الله يرحمه الحكم في سلطنة عمان، وكان فيه فترة لم يكن هناك اعتراف سعودي أو تبادل سياسي بين المملكة وبين السلطنة قبل مجيء السلطان قابوس. فمن أولى الأشياء اللي قام بها السلطان قابوس على وقت الملك فيصل الله يرحمه في أظن بعد ما تولى الحكم على طول، أنه صار اتصال بين الاثنين على أساس توفير بين الملك والسلطان قابوس لإنشاء علاقات دبلوماسية بين البلدين. والمملكة في ذلك الحين كان لها موقف في تأييد السلطان غالب اللي هو كان ثائر على والد السلطان قابوس سعيد بن تيمور، من ناحية ليس فقط مذهبية وإن أيضا من ناحية وطنية. لكن بالتواصل مع السلطان قابوس أنهي هذا الخلاف بيننا وبين السلطنة، واستقبل السلطان قابوس في زيارة رسمية للرياض، تم تبادل التمثيل الدبلوماسي، وقدمت المملكة للسلطنة مساعدات اقتصادية في ذلك الحين كانت مهمة بالنسبة للتنمية في السلطنة. وأنشئت علاقة استخبارية بين مكتب الاتصالات الخارجية في ذلك الحين ومكتب السلطان قابوس، وكان في زيارات قام بها الشيخ كمال أدهم الله يرحمه، وبعضها أنا كنت جزء من في الطرف العماني. منو كان موجود؟ في الطرف العماني منو كان اللي موجود الشخص؟ والله كان فيه المعمري اللي هو كان في الجيش السلطاني في ذلك الحين وقريب من السلطان، كان هو مسؤول عن الأمن بصفة عامة في السلطنة، فهو اللي كان يتم التنسيق معه في ذلك الحين، تبادل معلومات، إيصال بعض المساعدات إلى آخره. والسلطنة في ذلك الحين زي ما ذكرت كان فيها الثورة هذه ثورة ظفار، وتم التعامل معها من قبل السلطان بالتعاون مع شاه إيران اللي أرسل قوات للسلطنة لمساعدة القوات العمانية في التغلب على الثوار في ظفار اللي هم كان يدعمهم الاتحاد السوفيتي من خلال اليمن الجنوبية اللي هي كانت توجه ماركسي في ذلك الحين.
كان في أي دور للمملكة العربية السعودية في دعم السلطنة تحديدا في ملف مواجهتهم لثوار ظفار؟ من الناحية الاقتصادية، من ناحية وتبادل معلومات، لكن لم يكن لنا دور عسكري بمعنى صحيح. أنا استضفت في برنامج الصندوق الأسود أحد الشخصيات القيادية في حركة لا في حركة تيار القوميين العرب، الدكتور خالد الوسمي، وكان له دور حسب كلامه في عملية تجنيد بعض الشخصيات العمانية في الإمارات. كان يقيم بعض التدريبات لهم هناك في الإمارات. وذكر من ضمن الأمور أن كان يخرج دعم من الكويت من قبل مجموعة القوميين العرب وبعض الأسلحة. سفينة إحدى المرات سفينة كانت محملة بالسلاح وذهبت لدعم ثوار عمان ضد السلطنة، لأن كان هناك حركة تحرير الخليج. نعم. في ذلك الوقت منظمة تحرير الخليج يعني. نعم. أو جبهة تحرير الخليج. جبهة تحرير الخليج والجزيرة العربية. وبما أن المملكة العربية السعودية جزء أساسي ومكون رئيسي في الجزيرة العربية، هذا الملف كيف كانت هناك شعارات ترفع في ذلك الوقت بشكل علني نريد تحرير الخليج كله من عمان إلى ما أدري وين، يعني المنطقة الأخرى. يعني كيف كنتوا هل كان يشكل هذا هاجس لكم، ولا الموضوع ما كانت مجرد فرقعات إعلامية؟ وكانت هذه الشحنة في الحقيقة مرسلة من قيادة الإقليم في الكويت. صح. شنو سالفة شحنة الأسلحة اللي طلعت من الكويت إلى عمان؟ باخرة يتذكر. احنا جهزناها ووديناها. ما عندي معلومات حول هذا الموضوع، بس انا طبعا اعرف انه فيه. لا انت ما عندك معلومات لان انت كنت بالشارجة ولا لا ما اعرف معلومات عن الباخرة. شلون ما انت احد قيادات وانت مسؤول فرع الخليج؟ إيه؟ وانت اللي رايح تدرب مجموعة الشباب هناك، وهذه شحنة اسلحة رايحة هناك، فشلون انت ما عندك خبر؟ انت اعلامي ما تفهم في الامن. اي ما انا بيك تفهمني انا وتفهم المشاهدين هم ما يفهمون بالامن بعد. لما في قضيه من نوع الشكل على اساس ان باخره تطلع محمله بالاسلحه تروح لظفار، مستحيل طرحها داخل الحركه الا في نطاق ضيق جدا، ويكون واحد مسؤول عن هذه العمليه هو يتولى امرها. القياده تعرف لكن لا تعرف التفاصيل. فأنت كنت تدري أن في شحنة أسلحة بس ما ايش كثر الأسلحة، متى بتوصل، ما أدري. أعرف أنهم مسكوها لكن أنا ماني مسؤول. منو اللي كان مسؤول؟ يمكن الفرع الفلسطيني على أساس أنه قاعد يخوض النضال فيعرف، بس إحنا الكويتيين ما عندنا. بس أنت كنت قيادي وماسك ملف الخليج. اي بس هذه المهمة منوطة في مسؤول الإقليم بشكل خاص، عشان قضية خطيرة جدا. مسؤول الإقليم اللي هو خالد الوسمي؟ لا، منو هو الوسمي؟ دكتور أحمد الخطيب. لا يعني ما حد يعني يقدر يحكم الآن، يعني لما الواحد ينظر لها إلى ذلك الحين. كان يعني العداء للمملكة العربية السعودية ودول الخليج بصفة عامة كان مركز في التوجه اليساري في المنطقة العربية بصفة عامة. تقدر تقول عليه قومي، تقدر تقول عليه اشتراكي، تقدر تقول عليه شيوعي. هذه الفئات كلها إن كان فلسطينيين أو من يتبع المد الناصري على وقت عبد الناصر أو النهج البعثي من سوريا والعراق، أو الحركات الماركسية والاشتراكية التي وجدت في اليمن الجنوبية لها ملاذ ومركز تنطلق منه، كلها كانت يعني تشكل هاجس مهم بالنسبة للأجهزة الاستخبارية والأمنية، ليس فقط في المملكة العربية السعودية ولكن أيضا في دول الخليج بصفة عامة. فالمملكة كانت تتعاطى مع هذا الملف من هالمنطلق،
أن هناك عداء معلن من قبل هذه الجهات ضد المملكة وأصدقائها في المنطقة. رصدتوا تحرك معادي للمملكة العربية السعودية؟ نعم، يعني وكان يتم التعاطي في ذلك مع السلطات الكويتية مباشرة، ويأتي منها إما تأكيد أو نفي أو يعني متابعة لمثل هذه الأمور. فزي ما ذكرت لك يعني مكتب الاتصالات الخارجية كان له صلات بالكويت قوية في ذلك الحين، يعني وخاصة بمكتب الشيخ صباح الأحمد اللي هو أيامها كان وزير خارجية. كان التنسيق يتم عبر الشيخ صباح ومعاونيه في ذلك الحين، فتبادل المعلومات كان مستمر. الحرب الأهلية في لبنان بدأت عام 75، والمملكة كانت إحدى الدول الرائدة في محاولة التعاطي مع هذا الأمر، أنه بغياب دور مصر بعد توقيع اتفاقيات كامب ديفيد أنه المملكة أخذت دور أكبر من السابق. كلفت أنا باستقبال الرئيس حسني مبارك أيامها كان نائب الرئيس في مطار الرياض، ثم توجهوا الملك خالد رفض يشوف. استبعد جدا أنه المملكة يعني عن طريق بشير الجميل تشجع إسرائيل أنها تقوم بهجوم على لبنان. الرئيس حافظ الأسد الله يرحمه استغل الأمور كذا لكي يذهب للبنان. الجامعة العربية قصرت